السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. المسلسل ديال رضا ولد الشينويه وآية بشري قربات النهاية ديالو، فخرجت بواحد الفيديو كتبكي وكتشكي وكتقول على ان رضا خانها مع وحده اللي الفورمة ديالها بحال الثلاجة، يعني كتقول لا زين لا مجي بكري. كتقول هاد السيدة اللي خانها معاها كون غير كانت بعدا احسن منها. وكتسول المتابعين ديالها كتقول لهم الا كان شي واحد خاطبك ودار بحال هادشي اللي دار رضا، انه كان كيشطح في الدار مع شي وحده، شنو كتسميوها؟ راه كتسمى خيانة. فهي ما عجبهاش الحال اول حاجة. ثاني حاجة راه فيلم من الافلام اللي نتوقعوا في اي لحظة النهاية ديالو. شوية غادي تولي ردي ليا دهازي، ردي ليا حلوتي اللي جبت لك، ردي ليا مشمومي. كما العادة القصة اللي وقعت مع حريوده بنفس السيناريو، غير ما غيكونوا مع شوية ديال الاختلافات باش يعطونا واحد النهاية اللي سعيدة بالنسبة لهم. هادشي اللي كاين.